شير ايكونوميست، السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين معنا في كازا بالفيزا. معكم امين نصر الله اون اكسكلوزيفيتي في كازا بالفيزا. واليوم ان شاء الله غادي نحاول نكمل لكم ليبيزود اللي عنده علاقه بالايكونومي مونيتير فينانسيير، الاقتصاد المالي، يعني كل ما يخص الاقتصاد المالي. يعني ذاك النهار كنا قلنا بان ماشي غير جينا ولقينا واحد الشكل ديال العمله اللي تنخدموا بها سو فورم دو بيي دو بانك، يعني 200 درهم 100 درهم 50 درهم 20 درهم اي لي بياس دو موني، يعني 5 دراهم 10 دراهم درهم 2 دراهم. ماشي غير جينا وصيبنا بحال هاد الفلوس، لا، تطور عرف يعني بزاف ديال التغيرات من لو سيستيم ديال المقايضه حتى لو سيستيم ديال لا موني الكترونيك. الوغ داك النهار قلنا بان المقايضه يعني لو تروك، سوبوزون انا عندي واحد التفاحه وانت عندك باغ اكزومبل ليمونه، وانا مشهي ديك الليمونه وانت بغيتي ديك التفاحه، ديك الساعه يمكننا نديروا واحد ليشونج، انت ناخذ داكشي ديالك وانا داكشي ديالك نتايا. ولكن المشكل قلنا بان ما يمكنش تتم هذه العمليه الا الناس اللي عندهم الليمون باغيين ياخذوا التفاح، والناس اللي باغيين التفاح حتى هما باغيين ياخذوا الليمون. سي لا دوبل كوانسيدونس دي زونبي. وقلت لكم بان كاينين دي زانكونفينيون. الوغ شنو هو الحل باش يمكن لنا نديروا لو ديفلوبمون ديال لي زيشونج؟ لان خصنا نعرفوا بان الانسان خاصو يلقى الطريقه اللي هي مزيانه باش يقدر يتم عمليه المبادله يعني بلا ميور كونديسيون اللي كاينين. الوغ هنايا نو زافون ديفلوبي اون اوتر فورم دو موني، يعني شكل حتى اخر ديال لا موني. حيدنا هذاك لو تروك المقيده لان كانوا فيه بزاف المشاكل. باش تعرفوا المشاكل اللي كانوا خصكم ترجعوا ليبيسود الاخر اللي قبل من هذا، وحطينا واحد لو سيستيم جديد سميناه لا موني مارشانديز. لا موني مارشانديز كيفاش لا موني مارشانديز؟ لا موني مارشانديز باش نقدروا نحيدوا البروبليم ديال لا فالور، البروبليم ديال لا ديفيزيبيليتي، حيت كاين شي حوايج كتقسم شي حاجه ما كتقسمش، ما كاينش يعطيك ليمونه ونص، يا اما يعطيك ليمونه 3 4 5 سو دو سويت. الوغ نو زافون ديفلوبي اون اوتر فورم دو موني اللي سميتها لا موني مارشانديز. الوغ شنو هي لا موني مارشانديز؟ لا موني مارشانديز غنحط واحد لا مارشانديز، واحد البضاعه، وهذيك البضاعه هي اللي غادي تكون كنخلص بها جميع البضائع الاخرى اللي كاينه في السوق. سبوزون انت عندك التفاح وانا عندي الليمون والاخر عنده الدلاح باغ اكزومبل، بغينا كاملين ايشونجي. واش غنديروا؟ غنقولوا بان الملحه هي العمله اللي غادي ايشونجي بها كاع لي مارشانديز. الوغ في هذه المنطقه هذه لو سيل غيولي كوم ايتون اون موني مارشانديز. طلعت من شو اون ديريكت، خلينا نكمل معاك. الوغ نكمل معكم. قلت لكم بان غادي ناخذوا هذيك لا مارشانديز اللي هي الملحه، وهذيك الملحه غادي تولي عندنا هي لا موني دي شونس، سي لا موني مارشانديز. الوغ كاينين المناطق في العالم كل منطقه والا كان فيها واحد تيب دو موني اللي كتسمى لا موني مارشانديز. عندنا لي فيفر دو كاكاو في المكسيك، كان عندنا باغ اكزومبل لو ري في لازي، كان عندنا الكوكياج في لافريك، وهادو كانوا كيعتبروا عمله نقديه اللي يمكن ليه يفكشوا بها لي زيشونج. كوم سا اون فا ايفيتي لو بروبليم ديال لا ديفيزيبيليتي، لا دوبل كوانسيدونس ديال لي زونفي، لا فالور انسي دو سويت. هنا كانوا نعرفوا بان راه لا فالور ديال التفاحه سي كوكياج، لا فالور ديال جوج تفاحات سي دو كوكياج. جو ان تران دو دير نيمبورت كوا، مي ليسونسيال سي كيل فو كومبروندر ان كل يعني منطقه الا كنت فيها زون جيوغرافيك فيها واحد لا موني مارشانديز. الوغ هنايا شنو هو لافونتاج ديال لا موني مارشانديز؟ كما قلت لكم لافونتاج سامبل، سيتادير ما يبقاش عندنا مشكل ديال لا فالور. غنعرفوا بان بقره شحال كتعطيك من كوكياج، كتاب في كتاب الوقت ما كانش مكتوبه، مي بلوتو نقدروا نقولوا باغ اكزومبل لي بوم شحال تكون كوكياج، حولي شحال تكون الكوكياج انسي دو سويت. لو بروبليم اللي كان عندنا في البروبليم ديال في هذا لا موني مارشانديز هو كالتالي. هنا عندنا دو زون جيوغرافيك كي سون ديفيرون، يعني عندنا جوج المناطق اللي هي مختلفه. المنطقه الاولى عندها الكوكياج، المنطقه الثانيه عندها الملحه. الوغ باغ كونطخ هنايا في هذا السيستيم هذا بلاتي في هذا السيستيم هذا يعني ما يمكنش هذوك اللي عندهم الملحه يقدروا ايشونجيو كونتر الكوكياج، لانهم عندهم الكوكياج والاخرين عندهم الملحه. صافي تخن بروبليم. خص يكون عندنا لا ميم موني مارشانديز في المناطق كامله اللي كاينه في العالم باش نقدروا نديروا واحد العلاقه تجاريه كبيره. الوغ اون بو كومبروندر كو لو بروبليم ديال هاد الموني مارشانديز سي كو المناطق كانوا مختلفه وكل واحد عنده موني مارشانديز ديالو. الوغ لي زيشونج ما يقدروش يداروا ما بين دو زون جيوغرافيك ديفيرونت. سي بور سولا فكرنا مزيان وعطينا واحد لو كاركتير يونيفرسيل ديال لا موني، وغادي نحطوا واحد لا موني اللي غادي تحيد لا موني مارشانديز اللي غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو الجايه. كان معكم امين نصر الله مباشره في كازا بالفيزا، ونتمنوا ان هذه الفيديو يكونوا كيعجبوكم وتجيبوا بهم مزيان. الوغ لو تروك اي اجوردي لا موني مارشانديز. Prochainement on va découvrir une monnaie.